زمان ما كنتش أعرف عنهم أي حاجة لحد ما ابتديت أسمع وأقرأ عن المشاكل اللي بيواجهوها في حياتهم، سواء كانت حياتهم العملية أو الاجتماعية أو حتى المشاكل اللي بتواجه أهلهم. واللي ساعدني أكتر في ده إن والدتي بتشتغل في مركز للسبيشال نيدز، وده طبعا أتاح لي فرص كتيرة قوي زي إن أقدر أزور المركز وأقعد مع الأولاد وأكتسب معلومات أكتر بكتير من اللي كنت أكتسبها من الإنترنت. ولاني فعلا كنت مهتمه جدا بالموضوع ده طلبت اني ازور المركز، وكانت اول مره اروح مركز لذوي الاحتياجات الخاصه. تجربه كانت جديده عليا. كان في حاجات كتير لفتت انتباهي، واول حاجه لفتت انتباهي هناك هو ان كل المدرسين بيقولوا للاولاد المسؤولين عنهم ابني. انا ابني داخل سيشن تخاطب، ابني داخل سيشن مونتسوري، وهكذا. في اي مركز لذوي الاحتياجات الخاصه بيكون في عدد محدد للاولاد اللي هتكون المدرسه مسؤوله عنهم، والعدد ده بيكون من طفل لحد 3 أطفال. الكلمة دي كانت بتساعد الولد في إنه يحس بارتياح ويحس إن هو مطمن للمدرسة بتاعته، ودي أهم حاجة. وتاني حاجة لاحظتها هي بعض السلوكيات المختلفة عند الأولاد، زي نوبات الغضب، إن هم يفضلوا يعيطوا ويصرخوا ويدبدبوا على الأرض برجلهم. والمواقف اللي أنا شفتها بتدل على ده كان في بنوتة عندها توحد. في يوم نسيت والدتها تبعت معاها إزازة المية بتاعتها، فكانت عطشانة جدا وجبنا لها إزازة مية. أول ما خدت إزازة المية ابتدت إنها تعيط وتصرخ بشكل هستيري، وما بطلتش عياط غير لما شالت الغلاف اللي على إزازة المية. الموضوع بقى السبب ورا العياط ده هو إن هي مش متعودة على نوع إزازة المية، فإحنا بالنسبة لها غيرنا حاجة في الروتين بتاعها، دي حاجة ضايقتها جدا. وفي موقف تاني برضه كان ولد لازم كل يوم يجي المركز الساعة 11 بالظبط، لو جه 11:10 تبقى مشكلة، وبرضه بيفضل يعيط ويصرخ ونفس الحاجة. الفكرة هنا إن لما الروتين بتاعهم يتكسر ده كان سبب في نوبات الغضب. من الحاجات اللي أنا كنت حابة أعرفها هو المشاكل اللي بيقابلها الأهل، وكانت من المشاكل دي مشكلة الإنكار. كان في أم عندها ابن من ذوي الاحتياجات الخاصة، وكانت بتشتكي جدا من زوجها إن هو رافض دوره كأب تجاه ابنه، حتى أبسط الحاجات إن هو ياخده وينزل معاه يجيب حاجة حلوة يتمشى معاه شوية ده كان رافضه تماما. ولما سألته عن السبب قال لها إن هو خايف من وجهة من نظرة الناس ليه والمرض ابنه، وخايف إن هو يعمل موقف وما يعرفش يتصرف ازاي. لو وقفنا هنا هنلاقي اللوم بيرجع على بعض الناس اللي بتبص لذوي الاحتياجات الخاصة بنظرة التنمر والسخرية أو نظرة الشفقة. النظرة دي وصلت للأب إن مرض ابنه شيء يستحق إن هو ياخده منه، ويكون خايف جدا ينزل معاه عشان خايف بس من نظرة الناس ليه. وفي بعض الفئات بيندمجوا في المدارس ولكنهم بيواجهوا صعوبات كتيرة جدا من زمايلهم في المدرسة، انهم بيتنمروا عليهم او بيبتعدوا عنهم ما بيرضوش يلعبوا معاهم. وكمان في بعض الامهات بيرفضوا اختلاط ابنائهم مع ذوي الاحتياجات الخاصة، على الرغم من انهم بيحققوا معادلات حلوة جدا في حاجات معينة زي الفنون والرياضة وخاصة السباحة. في موقف قابلت ولد في المركز اللي كنت بروحه، كان قاعد على التليفون بتاع المدرسة بتاعته عشان كنت اتأخرت عليه شوية، ولما قربت منه لقيت ان هو بيحل مسائل حسابية بسرعة جدا. كان بيتنقل من ليفل لليفل في دقايق. ولما سألت المدرسة عن سر المهارة دي قالت لي ان هو بيندرج تحت فئة معينة اسمها اوتيزم هاي فانكشن او التوحد عالي الأداء. هما بعض الأولاد اللي بيكون عندهم توحد ولكن بيكون عندهم مهارة في حاجات معينة زي الرياضيات أو الفن والموسيقى. في فئة معينة من ذوي الاحتياجات الخاصة لو وفرنا لهم البيئة المناسبة وتعاملنا معاهم بالطريقة الصح هيقدروا انهم يندمجوا ويتكيفوا مع المجتمع وهناخد منهم نتائج حلوة جدا. زي ما عمل بالظبط مطعم ماكدونالدز. اهتم جدا مطعم ماكدونالدز على مدار ال5 سنين اللي فاتوا بانه يدعم مرضى التوحد وذوي الاحتياجات الخاصة بشكل عام عن طريق عدة حاجات، وكان أولها انه يضيء المتجر باللون الأزرق في اليوم العالمي للتوحد اللي هو يوم 2 ابريل. وتاني حاجة عملها إنه فتح باب التدريب لذوي الاحتياجات الخاصة، وده طبعا تم من خلال المشاركة مع الجمعية المصرية للجامعة. لما اتواصلت مع إدارة المطعم عشان أعرف تفاصيل أكتر عن التدريب عرفت عن المشاكل اللي قابلوها، وكانت إنه بيعتمد معظم المتدربين على نظام الشادو تيتشر عشان يحصلوا على التوجيه والدعم بشكل مستمر. وتاني حاجة قالوها إن كان من السهل جدا تشتيتهم وإن هما يتعبوا بسبب الزحمة. عشان كده راعى جدا ماكدونالدز وهو بيختار الأماكن اللي هيتم فتح باب التدريب فيها يختار أماكن كثافتها المرورية قليلة، وكمان المدة المحددة للتدريب كانت مناسبة جدا 4 ساعات شغل و30 دقيقة بريك عشان يقدروا يحافظوا على تركيزهم وما يتعبوش. ولما تواصلت مع إدارة المطعم عشان أعرف رد فعل الكلاينتس على التجربة دي
لقوا إن هما بعد ما أعلنوا عن المبادرة على مواقع التواصل الاجتماعي لقوا دعم كبير جدا من الناس، وتلقوا أسئلة كتيرة قوي عن الأماكن اللي متاح فيها تدريب عشان يروحوا بنفسهم ويدعموا الأولاد. ولو هنتكلم على التأثير الإيجابي اللي لقوه أهل المتدربين، إنهم لقوا ارتفاع ملحوظ في زيادة ثقتهم بنفسهم. وأتمنى من أماكن كتير إنها تدعم ذوي الاحتياجات الخاصة زي ما عمل مطعم ماكدونالدز وتديهم الفرصة للعمل. ومن خلال تجربتي مع أولاد ذوي الاحتياجات الخاصة أنصح كل الناس إنها تزور زيارات تطوعية للأولاد وللمراكز، وإنها تدعمهم وتلعب معاهم لأنهم بجد اجتماعيين جدا ولطاف قوي، مش زي خالص ما الميديا كانت بتصور لنا أو زي الإعلام بتنقل لنا خالص. لا بالعكس، هم لطاف جدا وأنا حابين جدا التعامل معاهم. في النهاية شكرا لكل أب أو أم متحملة المسؤولية بأكملها في غياب الطرف التاني، وشكرا لكل أب وأم اهتموا بقدرات أبنائهم ونموها، وبأولادهم ذوي الاحتياجات الخاصة ونموها وطلعوا شخص يفيد المجتمع.